انت لو تشد معايا مسخوط الوالدين راه تبقى هاد المسمار. والله ما نزيد معاك الضربة، وتصبعي كاع قضيتيهم ليا. صافي دروك مشيتي والله لا بقات في بوك. هذا مالو غادي ينفخ؟ خالي بارك مع ولدك. جابك الله، شد معايا خا نطرق هاد المسمار. يلا طرق هاد المسمار، حتى ولدك كاع صباعو مطرقين بتزيدني عليه تانا. دابا شنو دابا انا حتى واحد ما غيشد معايا ولا شنو؟ يا ودي زيد، حيد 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 التريع عاد. شنو تطرق هذا؟ هذا مزيان. والله سيدي لا ناضي. وانت كون جيتي عليا انا كون عطيتي لولدك يقضي لك الغرض، ولا هاد الحالة اللي درتي ليه في صباعو. وبحال والو راه بدا كيهرب ليا الشوف. وماشي بحال والو بدا يهرب ليه، وراه هرب ليك اخالي بوارك. تقول لي كتعرف شي opticien؟ علاش؟ يا ودي نمشي نعبر على الشوف يخرج ليا نضادر ولا هاد الحالة هادي. يا ودي راه غتقام لك تجرب زبالة ديال الفلوس. ايوا واش المعمول؟ غنبقى هكا ولا قضيت لك انا الغرض تعطيني النص تاع الفلوس؟ ها انت عندك الدوزان باش كيخدم هاد ال opticien. الدوزان انا غنضرب لك الفورمة الكوزينة، طيق على الحروف كيقلبهم لك في كاع الجواه وكيدي عندك زبالة ديال الفلوس. ايوا هذاك l'appareil اللي كيخشي فيها عينك باش كيعبر الشوف. يا ودي عاد تبعني واسكت.